سمعك. اسمع. ما سمعك. اقول لك اسمع. اسكت، انا ما سمعت. اسمع. انت انسان لك اسمع. فاشل. انا لا بدك انت حالك ولا انسان. بحالك. انتوا لك شوف. خونه. داعش داعش والله ارهابيين، الخائن والله انت. داعش. جاسم، جاسم، رد علي. ايش تبين؟ جاسم، طلقني. اطلقك؟ اطلقك؟ ايه، طلقني. انتي طالق. طالق، طالق. انا ايش كم مرة اقول لكم البنك لا تحطوه على 3، حطوه على رقم 1. لك وينك حسام؟ ها، خير بابا. انا ايش كم مرة قلت لك لا تحطه على رقم 3؟ بابا، هو الجو حار. شنو حار؟ انا واحد بردان، انا بردان. زين، هاي غرفتك. ايه، ادري غرفتي وبكيفي، بكيفي. مش اطلع برا، يلا مش اطلع برا. بابا، اعطيني فلوس. يابا، خلصت بنزين، حرك جيبك كراجل. مخلفك وناسيك ابدا الكلب. بابا، اعطيني فلوس، اريد ازين. زين؟ ايه. وش يلا قررت تزين؟ امشي اطلع من يمي لا اهل شعرك، امشي اطلع. ابن عاد ابن يا ابن. بابا، اشتراك مال النت خلص شوية، بحبحه. بحبحه، مو زاحف زاحف. اجاك ولد، مبروك. انا مو ابني، انا مو ابني، انا مو ابني. شو وقت يأذن؟ اريد ادخن هسه. لو الله خلقني قطف مال جقارة ولا هالعيشة. شو وقت يأذن؟ بعد ما اتحمل، بعد ما اتحمل، لا عطشان ولا جوعان، بس اريد لي جقارة. الله أكبر، الله أكبر. هلا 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 بالضلع، هلا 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 بالضلع. عطشان لك، عطشان. جوعان. طب جيت عطشان، ابدا اختي، ترى بناقصك رحم الوالديك. عطشان. ها يا ابا، خل اروح اتوضى، اريد اروح اصلي، ممكن؟ اروح اتوضى اني. تتوضى؟ اي، من رخصتك يعني، من رخصتك. لك طه، هاي ماكو مي، تعال جيب لي مي. مي شو انت جايب محاضرة يعني مضافتين؟ صب لي، صب لي، صب شوي. راح اتوضى شوي، بس مرة شوي شوي شوي، بس مرة. اقول لك انا بلعت المي بدون ما ادري، يعني عادي لو لا؟ عادي عادي. عادي يعني، خاف ما فطرت. ها؟ عادي. تعطي شوي بس نبض. كل ساعة ابلع المي بدون ما ادري، كل ساعة ابلع. ها شنو هاي؟ يعني انا ما شربت بس ما ادري. عادي؟